بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. حبايبي النهاردة هنقدم يا بنات وصفة علاجية لعلاج الكحة. آه الكحة والصعاع يا بنات بيزداد طبعا في فصل الشتاء، احنا حاليا دلوقتي في فصل الشتاء وبيزداد. بيكون طبعا بيكثر في فصل الشتاء وبيكون عند الأطفال بكثرة. هنقدم وصفة بسيطة خالص، إن شاء الله مكوناتها عندك في البيت. حبيبتي طبعا الشتاء بيعوز تدفئة، بيعوز انك ما تتعرضيش لتيارات هواء مباشر، علشان ما تتعرضيش لنزلات البرد والكحة اللي هي لو طالت حبيبتي بتقلب طبعا بالحساسية والالتهاب الرئوي وكده. وكمان تدفئة أطفالنا وتغيير ليهم غياراتهم يكون في غرفة مغلقة علشان تحافظ عليهم من نزلات البرد في الشتاء. لكن بالنسبة للوصفة بتاعتنا يا بنات مكونها جميل جدا جدا جدا، هو زيت الزيتون يا حبايبي. الشجرة اللي هي المباركة اللي مذكورة عندنا في القرآن الكريم ليها فوائد عديدة جدا جدا جدا. طبعا بتستخدم في وصفات علاجية كتير خالص، بتستخدم للبشر للشعر، ليها عديد من الوصفات، ولكن هنا بتستخدم كعلاج للقحة. رائعة في ترطيب وتليين الصدر يا بنات لما بتكون الكحة شديدة أو جافة أو بتزيق زي ما بنقولوا كده، احنا فيها تزييق، فهي بتعالجها إن شاء الله وبتهديها مع مكون رائع جدا جدا هو الكمون. الكمون طبعا انتوا عارفين الكمون العشبة أو اللي هو بتاع التوابل يا بنات اللي بنستخدمه في المطبخ، بتجيبيه من عند العطار بالشكل ده. بيكون الكمون بتنجيه وتنضفيه وبعد كده بتطحنيه، بيكون ناعم بالشكل ده. الوصفة يا بنات في منتهى السهولة والبساطة، وممكن أي حد ياخدها، كبير صغير طفل، أي شخص ممكن ياخد الوصفة بتاعتنا إن شاء الله. هي حبيبتي آمنة وفعالة بفضل الله تعالى. بتاخدي معلقة من الكمون، لو كان شخص كبير هتاخدي معلقة كبيرة، لو كان طفل صغير هتاخدي معلقة صغيرة من الكمون علشان انت بتعملي الوصفة في وقتها. بتضيفي عليها معلقة من الزيت، بسم الله الرحمن الرحيم، وتخلطيهم بالشكل ده. بتخلطي الكمون مع الزيت حبيبتي بالشكل ده. طبعا انا بقول لك انك انت هتعمليها في وقتها، يعني مش هتحتفظي بيها يا بنات. الوصفه بسيطه وسهله خالص وممكن تعمليها في اي وقت، مش هتاخد منك لحظه واحده وانت بتعمليها. لو كان كبير هياخد المعلقه كبيره كامله، لو كان صغير زي ما قلنا هياخد معلقه صغيره. بتديها له، بياخد المعلقه دي الانسان قبل دخوله للفراش، قبل ما ينام هيحس بتدفئه، هيحس بسخونه وحراره في صدره. ده ناتج عن مفعول الكمون يا بنات مع زيت الزيتون، بيدفئ الصدر وبيكون بمثابة تليين. الزيت ده جميل ورائع يا بنات في تليين الكحة وبيخليها رطبة. بياخد منه أول يوم وتاني يوم وكل يوم هيلاحظ طبعا فرق وتحسن حبايبي في الكحة، يعني هيلاقيها تاني يوم قلت عن أول يوم، تالت يوم هيلاقيها اتحسنت بفضل الله تعالى. اول ما تحسي طبعا بتحسن ممكن انك انت بعد ما تلاقي الكحه انتهت خالص توقفي الوصفه. حبايبي في القناه مقدمه عديد من الوصفات لعلاج الكحه، في باوراق الجوافه، في بالقرنفل، في عديد من الوصفات. لو انت بتتحسسي من الكمون ليكي انك انت تختاري الوصفة اللي تتناسب معاكي، ممكن تدخل على القناة وهتلاقي عديد من الوصفات بالجنزبيل كتير خالص حبايبي، الوصفة اللي تمشي معاكي. ولكن الوصفة دي بسيطة وآمنة ان شاء الله، ما منهاش ضرر يا بنات لا على الكبير ولا الصغير، لان هياخدوها اطفالك بمنتهى السهولة. ممكن ياخدوها منهاش اي ضرر عليهم. اتمنى حبايبي ان الوصفه بتاعتنا يا بنات تكون سهله خالص وبسيطه وتجيب معاكم نتيجه، ومع تمنياتي ليكم وللجميع بالشفاء يا رب العالمين. ان عجبتكم حبايبي تابعونا على القناه وما تنسوش تدعمونا بالاشتراك في القناه واللايك والشير. واستودعكم الرحمن حبايبي، احبكم في الله، ماما نجوى.